عندك اختك كتخلع يسرا. كيعجبها الحال. شو كتبقى دير دير لك دير. لا لا يسرا دير لك. اجي جنان هاري ها هاري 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 نوريك جيبيها هاري هاري شوف الدرميش. لا هي راه دايرة لها الرضاعة باش طاحت. لا دوسي. نجيك الحبيبة نمشي. هيدي يسرا وجدت قوامه. ها معدنوس الكرافس، ها الحمص، ها البصله. مالك؟ وتبارك الله عليكم المتتبعين، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. ويمكن ما كتشوفوا هاد الشهوة والحريره، هاد الصهودات والحريره. غادي ندير لهم الحريره خوتي، غندير لهم الحريره خوتي اللي بغاو، وانا غنجي نصبها قدامكم ان شاء الله يا ربي. غنصبوها غير لداخل حيت ما كاينش العواد. لا الحطب كاين ولكن ما كاينش العواد غلاط الحطب ما بقى عندها حاطه الحطب غير ما كاينش العواد ديالها. العواد غلاط. انا عندي المعدنوس والكرافس. قطعتها برقاقه، راكم عارفين الحريره كتبغي الربيع يكون رقيق، متبغيش داك الربيع يكون ربيع يا ربيع. راه ما غاديش ندورها في الطاوه، غير غنصبها في الطاوه حيت الطاوه الكبيرة ما كايناش هنا. هنا الحمص فازك انا غسلته، ندير لكم كتجي التدويره زوينة. هنا عندي بصله، شوميشو كما كتشوفوا البصله بغيتي ديروها اختيارية صغيرة. جبت صافي بحال بحال. هادي بزار، دابا تلفون باك لي تلفون منين درت الطاجين معلقه الكعبة. ما انا كنخصني السفوش كنعقل على كل طاجين هادي الحريره ما كتبغيش طاري بزاف. كيقراشي تديروا الحار الحار طاجين تيزنيت. خلصنا الحرارة، خصها الملحة نديرها الحريره هادي الملحة. شنو ما طيش خلاص راه غادي نديرها في دابا انا غندخل نجيبها غنغسلها وغادي نديرها طيب شوية هنا عاد نحيدها ونديرها. ما تاخذكش هاد لالا كوكو تجي زعف. انا ندير قالوا لي الناس بقاش تصبي، ولكن انا نصب به دابا تنجيب حيت الحريره هذا خوتي الا ما كاين الزعفران كتجيب الخرقوم. دارك الخرقوم حسن. ويا راه جينا الصراحة الزعفران غير مرض، غير حنا لاصقين. ايوا لون هذا حنا اللي عطانا على زعفران، ولكن دابا نجيب الخرقوم وغنحيد الزعفران حيت هو هذا عاوتاني باش خوتي غادي ندير هنا. حتى الا كثرتي عقلي وشاري كلشي واخا يجيب لي باب 10 مطيشات 10 مطيشات عمار يجيب لك 10 طاسات. على بالك كيطيح لك لتحت تكور من كتقرب تسالى كيتكور صافي صافي داكشي راه صافي. راكم عارفين هذه الا مشيت درتها انا غنديرها هكا غيتكب بزاف. صافي مشات الحريره ضاعت. صافي اخوتي دابا غادي ندير شوية الزيت غير باش ما تفرقش. دورتي وقيلا دورتي كاع مازال عاد درت مطيش. درتي مطيشه ديال القوق. درت مطيشه خوتي. هاد بريمه قاله صغيرة ولا كافيه؟ ويا فيها خيرات ياك. الكوكوط ما كايناش هنا، مازال عند مريم والله الا نهار اللي ودنا بالعشاء. ادم وجنة جينا درنا بطاطا. هي طحنت مطيشه درتها هنايا. ماشي هي غدير جوج حتى دير في ديك البريمه كبيرة خوتي غتجي غتجي زوينة زعما. ايوا درتي البطاطا تما كتسلق بحال كجينان. دوزي عطية ديك اللعيبة فيها، عطية زدي كيدي يقول دير عن جنب. عبد الواحد راه عطشان كيصلي العشاء ولا المغرب. ودنا العشاء اصلا قايله ولا المغرب؟ ها ودنا العشاء قايله كيصلي العشاء. واش كنت غنقول لك كاع هذيك المغيرة اللي جابت لنا اخت ولا سميتها. انا لقيت المغرب ما عرفت منين جات، ما كنتش انا في الدار. صح هذيك كبيرة شتي زينة، وين اللي جاونا الحوايج. انا ما كنتش ديك الساعة. خواتات الجزائريات، تحية الجزائر فين كانوا. صح. هذا البانيو اللي درت فيه مطيشه تخلط فيه. غير مطيشه خوتي، ما كانش فيه شي حاجة. صافي درت فيه مطيشه حيت هادي غتخلطها بحال ملي كتخلطيها شوية مازال مطيشه غادي طيب شوية تما، عاد دير باش تولي مزيان باش كترطاب طحين كيرطاب. ايوا تتبغي ديري هذا ونصورك. صافي المهم انا ندير الطحين بالتدريج راكم عارفينو، عاوز ما نكبش كلشي، غنكب ونشوف باش ما نرداش خبزه. ديك الساعة غادي نوصل لداك القوام اللي انا باغا نشارك معكم شنو. الله يسرى الحرير كتشي عاد التصوير ما عطيهاش حقها كي الواقع. يعطيك الصحة وخلاص. عاد طلعت اخوتي المشاهدين كيف بقيتو بعدا، لاباس عليكم، نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. قلت لها انا طالعه وطلعت والله ما ناوية الحريره، وقلت لام يامنه شوفي، قلت لها نطلع نقول عمتي دير شي طاوه الحريره، قالت لي ام يامنه دايرينها، قلت لها عاد نطلع ونقولها له. جيت لقيت كي دايرة، كنت شي حاجة كبيرة كون لقيتيها. الحريره حسن لي انا عندي العمر فيها موسي ليها. عرفتي اختي شحال ما درنا الحريره؟ من قبل العيد من رمضان، من رمضان درتها مرة واحدة. ياك انا عزيزه عليا كيخصني نكون دائما كل سيمانه ما كرهتش نديرها. انا سي محمد تخلع سبحان الله، واش عرف راسو كيتصور. شتا نتحرك. درتي كنوره، حركي حركي راه يدير لي الخريه ما جاتنيش تتحرك. ناكلو نتعشاو ولا بقيت حاجة نفطرو بها، وديك الساعة نقولو صافي. صح غنتبعونا اخوتي ان شاء الله. تقعدي على سلامتك كاع. اودي بعدا مغرف ديال السبراد لكا ياك هادشي اي غادي هادشي ديال الحريره وداكشي هادي ديال السبراد لكا. داز ليها واش من المغرف واش من المغرف، شي مغرف كتعمر داك الزيان. شي مرة ثانية ما تعمرها لك بزاف. ديري تدويره ديريش غير حنا هاد البرمة غنبقاو تشربو فيها تسعين. ويلي راه تشرب تبارك الله اللي وقع مادام يفطر بيه دوك الزليفات. حنا كتعجبنا الحريره على السيق. عندكم عندي اشراف واللي ما كيشربهاش كيدورش بها حتى الدورة. اشراف لا سي محمد، سي محمد اللي كيشرب. سير ماما انا نحرك سير. سي محمد ماشي كيشرب ويعاود، لا شرب زلافه ما تقولي. كنتهر انا كنتهر ما تقيسنيش، كيجيني الهرد غير. خوي حريرات البهات عاوتاني ناضت. ضربي دخلته شكون اللي خرجه؟ شوفوا وين جالس، شوفوا عبد الواحد فين شاف الطابله وجلس. شوف ها زينب طلبت الحريره جات الحريره. طلبت شي حاجة راه شوف بعض الخطرات كتشهي شي حاجة بحرقه كتلقاها قدامك. والله وقالت لي ماما ديري الحريره، قلت لها لا. ها قلتي على الله. قلت لها نطلع مسكينه. طلبتي شي حاجة كون جاتك وهي حريرتنا. ها صافي بغيت نجيب معاك الصاص. برما هاد الليلة نشربو نروحو نشربو نروحو نشربو مازال الحين. قلتي تجينا ديال طلع الساعة ما جاتش. صونيت عليها زين مالك وما جاوبتهاش، الساعة ما جاتش. لا ما جاتش الطوموبيل. وانا هادي فتات لك الحريره. اسامة عزيز عليك. اسامة عزيز عليك الحريره. ايوا صا خويا اسامة انا عزيز عليها. واش تقيسوا معايا؟ شحال فلاش عاد للدار. قص قص. شديني غير شديني. هزي هزي زينب حركي حركي. هزي المعلقة راه الكتف، هزي هذيك الفخار، هزي ها المعلقة. عندك تكون واحد الجهة مشلوخه الطبلة، عندها واحد الشلخه. انا البيجامه بيضة تقولي مخرم بالحسن. زوينة بيضة، البيض ما كيلبسوهش. صحتك. عندك الحبيبة تحرقي راسك. كنظن ديما كتبداي الاولى في الطبلة انا. ولا شكون كيقولها لك؟ بابا نوض. التعليق كامل. لا ماشي تا عبد الواحد كيبدا كلشي بدات حطت الماكلة بنادم ياكل. هاي تحية لهم بزاف. حرقاتك.